شو هي احسن 10 اوتار اللي كمان فيكم تشتروها حاليا؟ معكم مياس سليماني بحلقه جديده من مايسترو. اول اوتار بدي احكي عنها هي الافي باراتسي. اوتار مناسبه جدا لعزف السولو لانه اوتار قويه، بتعطيك بروجكشن، بتعطيك صوت عالي، فيها قوه، فيها غنى، واوتار متوازنه جدا. مشكلتها انه شوي غاليه والعزف بايد الشمال فيها شوي صعب. وفي مشكله بتصير معي دائما باوتار الافي باراتسي انه وتر اللا بينقطع، ما بعرف ليش، وتر اللا فيه مشكله. الاوتار الثانيه بدي احكي عنها هي الافي باراتسي جولد. اوتار كمان كتير ممتازه، صوتها لسه احلى من صوت الافي باراتسي، فيه دفى اكثر وغنى اكثر، قوه الصوت فيها اقل بشوي. ومشكلتها على كمنجتي، ما بعرف على كمنجات ثانيه اذا موجوده، لما بتضغط شوي على الاوتار وخصوصا وتر الري بيخنق الوتر. وبرايي الافي باراتسي جولد مناسبه لكل انواع العازفين، سوليست مع اوركسترا، تشامبر ميوزك، حتى شرقي، اي شيء بيزبطوا معك. اوتار اوبليجاتو، اوتار صوتها فيها سحر، وبرأيي في جمالية بصوتها مختلفة عن كل الأوتار، وبتعطي الكمانجا كاركتر صوتي مختلف. صوتها ما انه كتير عالي، ولكن جودة الصوت اللي بيطلعوا هاي الأوتار عن جد مميزة. أوتار الأوبليجاتو صحيح صوتهم مو عالي، ولكن مع ذلك فيك تعزف فيها كسولويست لأنه لونها كتير مختلف ومميز. وأوتار مناسب إذا بدك تعزف تشامبر ميوزك، لأنه سهولة العزف بإيد الشمال أسهل من الباراتسي، وبتعطيك صوت كتير جميل. ولكن طبعا قوة الصوت بالإيفا باراتسي والإيفا باراتسي جولد أعلى بكتير من الأوبليجاتو. الأوتار الرابعة بيربيتشوال أوتار ممتازة وصوتها فيه لمعان مميز. أوتار بيربيتشوال بيناسبوا كمان كل العازفين، ولكن خصوصا عازفين السولو ممكن يناسبون أكثر هي الأوتار لأنه فيها رنين مختلف. أوتار مفتوحة وبتفتح لك كمنشتات، ويمكن مشكلة هي الأوتار شوي غريبة لأنه فيها رنين كتير حلو، فيها رنين مختلف عن أوتار البيراسترو البقياني، ولكن فيها غنى صوت أقل، يعني ألوان الصوت اللي طالع من هي الأوتار أقل، ولكن فيها رنين مختلف وجميل، بيختلف عن باقي اوتار بيراسترو. اوتار دومينانت برو اوتار ممتازه جدا، متوازنه جدا جدا، وبتزبط معك لتعزف فيها اي شيء. ما شفت فيها مشاكل لهي الاوتار، يمكن كمان ما فيها كتير هالغنى بالالوان، ولكن اوتار ممتازه. اوتار بيتر انفيلد ما من الاوتار المفضله بالنسبه لي لانه بسعرها فيك تجيب اوتار احسن منها، ولكن في كتير ناس بتحب لهي الاوتار، ولازم اقول انه فيها كمان رنين مختلف وفيها توازن مرعب بين الاوتار. اوتار روندو اوتار جديده، كمان اوتار قويه، صوتها قوي وكمان فيها رنين جميل. برايي هاي الاوتار ما بتزبط على كل الكمانجات، وانا اذا بدي اختار بينها وبين دوميننت برو، لا بفضل الدوميننت برو اكيد عليها، ولكن اوتار مميزه ولازم احكي عنها كمان بهي الحلقه. تيتانيوم فيجن اوتار ممتازه وبشكل غريب ما لا قاضي حقها. اوتار فيها رنين مختلف، فيها الوان صوتيه كتير حلوه، وحتما اذا عم تدور على اوتار وصوت مختلف لازم تجرب تيتانيوم فيجن. اوتار باسيون وباسيون سولو اوتار ما لا قاضي حقها اكيد. صوت هاي الاوتار غني جدا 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 وهيك بيعبي الروح. وصحيح انه هي الاوتار الوحيده اللي معنا بهي الفيديو المصنوعه من امعاء الحيوانات، ولكن اوتار سهل العزف فيها على عكس العاده لانواع الجت سترينجز، وخصوصا الباسيون سولو حتى مطورين فيها كمان ومسوينها لسه اسهل للعزف. اوتار ممتازه جدا وما حتحس حالك عم تعزف على جت سترينجز لانه كتير منيحه. وحتى تكون هي الحلقه شامله كل شيء، بقترح كمان اوتار كروم كور، اوتار معدنيه من بيراسترو، وجودتها كاوتار معدنيه ممتازه، ما أنا من الاوتار المفضله عندي، ولكن برايي هي احسن اوتار معدنيه، ولذلك لازم احطها بهذا الفيديو. واذا سالتوني رايي الشخصي عن احسن اوتار فيكم تشتروها حاليا، بقول لكم اذا عندكم حفله سولو مع اوركسترا اشتروا الايفا باراتسي. اذا بتعزفوا بمشاريع مختلفه وصوت كمانجتكم قوي كفايه وحابين تتمتعوا بصوت الاله اشتروا الاوبليجاتو. واذا بدكم اوتار يكون فيها رنه صوت مختلفه، اوتار متوازنه جدا، مريحه بالعزف وكل شيء فيها سهل وجميل، جيبوا دومينانت برو. بالنهايه بدي اتشكركم لمتابعتكم هذا الفيديو. بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب، ما تنسوا تفعلوا الجرس، لانه اذا انت عم تشوف هذا الفيديو معناتها انت مهتم بامور الكمان. واذا عملت لايك وشير وسبسكرايب رح يجيك فيديوهات تانية مني ومن غيري عن هذا الموضوع، وبالتالي حتشوفي اللي انت حابب تشوفه. كان معكم مياس سليماني بحلقه جديده من مايسترو. سلام.